شلون تطول عضلة رجلك بالمنزل فقط. تمارين سهلة وبسيطه، ما عليك غير تشوف الفيديو الاخير. خلينا like و explore وتابعني دام متابعني. يلا بينا. التمرين الاول من اهم التمارين هو تمرين ال squat. تنزل بالوضعيه وتصعد على اصابع رجليك. شلون بالوضعيه؟ تنزل بالوضعيه ثلاث ارباع وتصعد، يعني ما تنزل كامل، لحد هنا وتصعد، تمام؟ ويكون على اصابع رجليك. تروح بهذا التمرين 15 عده على ثلاث سيتات. اما التمرين الثاني ايضا squat، بس شوية تطور منه. تنزل بالوضعيه لهنا، تصعد كامل، تعطي ارتفاع. تروح بهذا التمرين 10 عدات على ثلاث سيتات. التمرين الثالث بالوضعيه تروح هذا التمرين تروح به 20 عده على ثلاث سيتات. اما التمرين الرابع تصعد على اصابع رجلك وتحرك بالوضعيه. حرك بالوضعيه دقيقة على ثلاث سيتات. اما التمرين الخامس تنزل بالوضعيه وتحرك هيك وترجع على اصابع رجلك. هذا التمرين ايضا تروح به دقيقة كاملة باستمرار على ثلاث سيتات. اما التمرين السادس تروح بالوضعيه تمرين push. روح بهذا التمرين 30 عده على ثلاث سيتات. واخر تمرين التثبيت. دائما ورا كل تمرين سوي التثبيت مالت التمرين اللي تمرنته. مثلا ارجل، ثبت تمرين ارجل بهالوضعيه squat ثلاث ارباع، تنزل على اصابع رجلك وتثبت بالوضعيه. روح دقيقة كامل تثبيت ورا كل تمرين.